تسرقوا مني الولا حي وميت. كل اللي بتعمله ده مش هيرجع الواد من تاني. فوق لروحك وتقلق في شفتك. ايه اللي حينوبك من الغاغة دي؟ السجن. انت ناسي انك مشارك في المصيبة؟ السجن اهون عليا من جيراني ومراتك وبنتينك. هترتاح لما يشردوا. ابنك هيرتاح في نومته لما امه واخواته يمشوا ماشي بطال. قطع لسانك. انا ببصلك يا بهيم. ايه اللي حينوبك لما نسجن كلنا؟ هيرجع الواد؟ لا، ابنك مات شهيد يا عم موجود. مات هو شايل اسمي. يبقى ابني قد ما هو ابنك. افهم بقول ايه. هو انا مش اب واقدر احس بالنار اللي قايده في صدرك. الجحيم. انا في الجحيم ذاته. انا في الجحيم ذاته.